أكبر 5 مدن في إفريقيا من حيث عدد السكان. في المرتبة الأولى لاغوس في نيجيريا تقع في غرب إفريقيا. في المرتبة الثانية كينشاسا في جمهورية الكونغو الديمقراطية تقع في وسط إفريقيا. في المرتبة الثالثة القاهرة في مصر تقع في شمال إفريقيا. في المرتبة الرابعة كانو في نيجيريا تقع في غرب إفريقيا. في المرتبة الخامسة الإسكندرية في مصر تقع في شمال إفريقيا. ماذا كنت تعرف عن هذه المدن؟ لا تنسى شاركنا رأيك في التعليقات لأن رأيك يهمنا.